عصابات وقطاع طرق يتربصون بالمغتربين العائدين إلى اليمن عبر عمليات تقطع ونهب منظمة تصل حد القتل في طرق صحراوية. ما القصة؟ تابع ببساطة لتعرف أكثر. حوادث تقطع وسلب يتعرض لها المسافرون إلى السعودية أو العائدون منها تحت تهديد السلاح في الطرق المؤدية إلى منفذ الوديعة الحدودي. تركزت معظم الحوادث في الطريق الصحراوي بين محافظات الجوف ومأرب وحضرموت في ظل استمرار إغلاق الطرق الرئيسية، الأمر الذي يجبر المسافرين على اللجوء إلى خطوط صحراوية بديلة باتت مرتعا لعصابات التقطع. منذ الأعوام الماضية سجلت إحصاءات غير رسمية مقتل وإصابة العشرات برصاص العصابات، وتعرض الكثيرون لعمليات نهب فضلا عن حالة الخوف التي تعيشها